السلام عليكم، كي صبحتوا مزيان؟ بخير عليكم، صباحكم مبروك اخوتي. وهذا اليوم راه العيد الثالث، ثالث عيد، وان شاء الله غدا غادي نصبحوا في العمل. الموظفين ما غاديش يخدموا غدا، حنا خدامين صابحين في العمل. الشركات اللي القطاع الخاص غيبداو الخدمة ان شاء الله غدا، وقطاع الدولة راه غيبداو حتى نهار الاثنين ان شاء الله، حتى الثلاث عاد يبداو، حنا غنبداو نهار الاثنين. و العطل حنا اللي عندنا ما كيديروش لنا بالنسبة حنا بحال البنكه، منين كتوصل الوقت البنكه تجلس، لا حنا ما تيجلسوناش. هذا هو l'avantage اللي كاين. والسلام عليكم، وبارطاجيو عندكم الفيديو، وتحياتي لكم اخوتي، ونهاركم مبروك. وان شاء الله حنا راه داخلين ان شاء الله. دابا حنا كنتسناو عيد الاضحى، دابا الختام ديالنا هو عيد الاضحى لهاد السنة ان شاء الله. كانوا شي وحدين كيقولوا بغاو يطلغى العيد، هو ما تلغاش، والعيد الكبير راه كاين. وجدوا داك مالين 7000 درهم و 8000 درهم اللي شاريين حدا 17 Pro Max، دابا قولوا لهم يخصوا لكم الحولي. واللي مشى تفرج في ال terrain ب 20000 درهم وقول لهم يخلصوا لكم الحولي. السلام عليكم. الفهم فهم القاري تهجع.